على برشا facultés وشفت les niveaux الموجودين وكيفاش نجم نطلع، كيفاش نجم نقرا في امريكا، وعجبتني برشا. سألت على scholarship، how much it cost. عجبتني برشا، وان شاء الله تجي فرصة ونطلع نقرا في امريكا. قابلنا les représentants تاع les universités américaines، فسرونا بالكدا كيفاش بالضبط les opportunités نتاعهم، les possibilités كيفاش نمشيو، les prix، كل شيء، حتى السكنة غادي وكل شيء. ان شاء الله باش نعديو ال TOEFL ونكملوا نقعدوا en contact معاهم، وان شاء الله يقبلونا. سلامة، صابرين مشراوي، نقرا comptabilité في l'INSAT. سمعنا بال foire جينا. قابلنا السفير، سلمنا عليه، ظاهر friendly ياسر.